يا أهل الحارة، يا أهل حارتي. الشيخ مالك يطلب مساعدة مناع وفارس. عندكم روحة على المقبرة هلا شيخي بهالليل. ومناع يواجه مشكلة كبيرة بالحارة. انت ما بيك شرف؟ مربى العز اليوم 4 بتوقيت بغداد على MBC العراق وشاهد. رمضان يجمعنا.